ولد خيري في وسط قروي، وقد توفيت والدته عندما كان يبلغ من العمر 6 سنوات، وبعدها تزوج والده فورا. كان لديه أخ أكبر منه من والدته، وإخوة آخرين من والده. على الرغم من أن خيري كان الأصغر، إلا هو كان أقوى من أخيه الذي كان نحيل الجسم وضعيف البنية، وكان الناس يلقبونه دائما بالأصفر بسبب لونه الشاحب. وصفت الطبيبة خيري بأنه شاب طويل أسمر مع لحية خفيفة، حواجب سوداء، وعيون بنية داكنة، قوي البنية ومفتول العضلات. كان يمتلك جاذبية غريبة وحضورا قوي يغطي على كل من حوله. في صغره كان يجبره هو وأخوه على حمل أكياس قمح ضخمة، كانت الأكياس أكبر منهم، وكان خيري يتكاسل على حملها، مما جعله يتلقى الضرب دائما من طرف والده. كان خيري مصابا بمتلازمة فرط الحركة، وكذلك إحدى بناته. كان كثير الحركة والاندفاع والنشاط، وكان هذا سببا في تعرضه للضرب المستمر من طرف والده، وكذلك من أهل القرية، حيث قال في إحدى حصصه مع الطبيبة أن والده حاول معالجته من مرضه عن طريق الضرب والسب والشتم، أي بإخافته وإيذائه، وأنه لم يتعرض أي طفل في القرية للضرب كما فعل هو، لأنهم لم يكونوا مصابين باضطراب الحركة. لقد تعرض للضرب الشديد عندما كان طفلا، ليس من طرف والده فقط، بل كان رجال ونساء القرية يقومون بضربه كذلك. وفي إحدى المرات عندما كان خير عائدا من المدرسة، ذهب إلى حديقة أحدهم والتقط بضع تمرات من الخوخ، لكن والده قد أمسك به وقام بتقييد يده، ثم ربط رجليه بعصا خشبية. أخذ عصا التوت البري في يده وبدأ يضربه بكل قسوة. ثم جاء أحد من القرية وقام بإنقاذه من بيت قبضة والده. لقد كان مؤلما جدا، لدرجة أن خيري لم يتمكن من الوقوف على قدميه لأيام، وعندما كان يرغب بالذهاب إلى الحمام كان يزحف حتى يصل إليه. مع مرور الوقت أصبح خيري عنيفا بدوره، فكان في كل مرة يتعرض للضرب يفرغ غضبه بضرب الأطفال في المدرسة، حيث قال أنه كان يخرج غضبه على الأطفال في المدرسة، وكان يضربهم كثيرا، ولأنه كان طفلا ضخما قليلا كان يبحث عن أي حجة لكي يضرب كل واحد منهم. لكنه بعد ذلك كان يتعرض للضرب من طرف المعلمين، لذلك فقد كان العنف جزءا أساسيا من حياته، رافقه حتى في كبره، حيث أنه كان يعنف زوجته كذلك وكل النساء اللواتي كان على علاقة معهن. لكن بعد لقائه بنانان تغير سلوكه وأصبح أكثر هدوءا، حيث قال للطبيبة أنه عندما تعرف على نالان وبدأ بالاقتراب منها لم يخطر بباله مطلقا أن يضربها أو يقوم بإهانتها. لكن بعد فترة سأل نفسه وقال أنه تحول إلى قطة بجانب نالان، ثم لم تعجبه تلك الكلمة أيضا، لقد تحول إلى إنسان لأنها قد عاملته كإنسان. بعد أن تعرف على نالان تعلم أنه إنسان وذو قيمة، وبعد ذلك لم يرفع يده أبدا على أي امرأة، حتى أنه لم يعد يضرب النساء فقط بل الرجال أيضا، لم يعد يتشاجر مع أي أحد، بل الأمر كما لو أن نالان قد دمرت كل الغضب الذي بداخله. توفي أخوه كذلك في حادث بعد أن دُعِس تحت جرار فلاحي، وحينها كان يبلغ من العمر 11 سنة. مرت السنوات وعاد خيري من العسكرية، وبطلب من زوجة والده تم تزويجه فورا بتركان، وتكون ابنة جيرانهم في القرية، وقد أنجب منها 3 بنات. حينها كان قد افتتح والده محل بقالة في أنقرة، وانتقلوا جميعا من القرية إلى المدينة. وكان خيري يذهب للمتجر في الصباح الباكر ويعمل هناك في وقت فراغه، لكنه كان دائما يتلقى التوبيخ والإهانات من طرف والده، وكان يلقبه دائما بالفاشل، حيث أن والده كان يساعده ماديا، حتى أنه هو من قام بشراء البيت الذي يسكن فيه خيري، وكان يساعده في مصروف البيت. بعد إنهائه للمدرسة الثانوية كان يتدرب كعامل كهربائي، ولاحقا بدأ بالقيام بأعمال صغيرة، ثم بدأ يعمل في شركة عائلة كورولو، وهناك تعرف على نالان ووقع في حبها رغم أنها كانت متزوجة وأصغر منه ب7 سنوات. بعدها بسبب حادثة في الشركة تم تعيين حراس شخصيين لجميع أفراد عائلة كورولو،
ومن بينهم نالان، وأصبح خيري سائقها وحارسها الشخصي كذلك. لقد كان خيري يراقب نالان منذ البداية، وحاول التقرب منها بشتى الطرق، لكنها كانت ترفضه في البداية. ومع مرور الوقت وقعت نالان في حبه كذلك، وطلبت الطلاق من سداد فورا. لكن خيري لم يطلق زوجته، لأنه لم يستطع أن يتركها هي وبناته الثلاثة يعيشون بدون رعاية. وأيضا نالان لم ترغب في ذلك، وقبلت بالعيش معه بدون زواج. عندما عرف سداد بعلاقته بنالان قام باستدعائه لمكتبه، ومن شدة خوف خيري بأن سداد قد يقتله أخذه مع سكينا كاحتياط وخبأه في جيبه. لكن سداد فعل عكس ذلك تماما، واكتفى بالدفاع عن نالان، وقال أنها ليست من ذلك النوع من النساء، وأن هذا كله بالتأكيد من تخطيطه هو. وقام بتهديده أنه إذا تأتت شعرة واحدة من نالان فسوف يدمره بالتأكيد، ثم أعطاه مهلة حتى يجد عملا في مكان آخر، وبعدها يجب أن يترك العمل عندهم. وقال خيري أنه كان يتمنى لو قام سداد بضربه بدلا من أن يقول له ذلك الكلام. تغيرت شخصيته بعد علاقته بنالان، فقد كان يشعر بأنه رجل مهم ونبيل لأنه حصل على امرأة مثلها، كما أنها قد تركت رجلا مثل سداد وقبلت به هو الذي لم يكن يمتلك أي شيء، وقبلت بالعيش معه بدون زواج، وحتى دون أن يصرف عليها قرشا واحدا. كل هذا كان يشعره بالرضا والثقة بنفسه التي خسرها بسبب طفولته وتعامل والده معه عن طريق الضرب والإهانات والشتائم وتلقيبه بالفاشل في كل فرصة. كانت علاقاته مع النساء، خصوصا إذا كانت متزوجة من رجل غني ومهم، يرضي غروره، لأنه بالنسبة له تكون تلك المرأة عبارة عن جائزة ثمينة يجب أن يحصل عليها، لذلك كان سوف يركض وراءها حتى تقع في شباكه. وعندما تترك زوجها أو حبيبها لأجله وتقبل به بدون شروط، كان حينها يعتبر نفسه الفائز. بعد 7 سنوات من علاقته بنالان، تعرف في إحدى الحانات على فتاة أخرى أصلها من منطقة البحر الأسود، ووقع في حبها كذلك، كما أنه وعدها بالزواج، وكان يلقبها بفتاة اللاز. لكنها كانت امرأة مختلفة عن بقية النساء، فقد كانت شديدة الغضب والانفعال ولا تخاف من أي شيء. كما كانت على علاقة مع رجل أعمال غني، مما جعلها فريسة جديدة لخيري. وكما هو متوقع، وقعت الفتاة في حبه كذلك، وقررت الانفصال عن حبيبها لأجل خيري، وقبلت به، لكن بشرط أن يطلق زوجته ويتزوج بها رسميا. فتاة اللاز التي لم تقبل أن تكون عشيقة له، وكانت مصرة على أن يطلق تركان ويتزوج بها، لم تكن تدري عن وجود نالان حتى، وكانت تستمر في إزعاج تركان والاتصال بها، وتهددها لكي تنفصل عن خيري حتى تستطيع هي الزواج منه. قرر خيري الانفصال عن نالان التي رفضت الأمر بشدة وهددته بالانتحار، وكانت تتصل به 100 مرة في اليوم، لكنه سئم من تصرفاتها وقام بأخذها إلى الطبيب النفسي جولسيران حتى تتنازل عن فكرة الانتحار، ويستطيع هو بدوره الانفصال عنها. بعد فترة، وعندما أقنعت الطبيبة نالان بالتنازل عن فكرة انتحارها وكذلك تقبل الانفصال، قام خيري بتغيير رأيه، حيث أنه لم يستطع التخلي عن نالان ولا عن زوجته، وأيضا عن الفتاة التي تعرف عليها في المنهى، وقرر الاحتفاظ بالنساء الثلاث في حياته ويستمر في خداعهن جميعا. وبعد عدة محاولات، تمكنت الطبيبة من إقناعه بالتنازل عن عاداته تلك، وأن يحتفظ بامرأة واحدة في حياته. وبالفعل قرر خيري الانفصال عن نالان وتطليق زوجته تركان لكي يتزوج من فتاة البحر الأسود. لكن فتاة اللاز التي نفذ صبرها وكشفت خداع خيري لها، توجهت إلى منزله في صباح أحد الأيام وهي تحمل سكينا، وقامت بطعنه مباشرة في قلبه ليقع أرضا في حديقة بيته أمام عيون زوجته وبناته. وقد فارق خيري الحياة وهو كان يبلغ 38 من عمره.